السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. صراحه غبرت عليكم شحال هذا ظروف معينه، ولكن اليوم رجعت لكم ان شاء الله. غادي نحاول ندير لكم فيديوهات ان شاء الله. كنتمنى بعدا تكونوا كاملين بخير وعلى خير، يكون كلشي على ما يرام. اليوم ان شاء الله غادي نبدا لكم واحد الفيديو من الفيديوهات اللي غادي ندير معكم ان شاء الله. غادي نبقى ندير معكم مره كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل بلا. ان شاء الله غادي يكونوا تغييرات في القناه، يكونوا فيديوهات جداد على القناه من هذا النوع، نيت من هذا النوع ديال الفيديوهات اللي غادي تشوفوا معايا دابا. ان شاء الله يكون الجديد وغادي تشوفوا معايا الجديد هنا ان شاء الله من هنا لقدام. بزاف البنات كانوا طلبوا لي ندير لهم لوك بوك. صراحه ما غاديش نقدر ندير لكم لوك بوك دروك. الماتيريال مثلا ديال لوك بوك مازال كيطلب شويه ديال الماتيريال. المهم غادي نبدا لكم ان شاء الله. غادي نوريكم المشتريات ديالي. بزاف البنات طلبوا لي المشتريات اللي ديال الحوايج اللي كنلبس او الذوق ديالي كيعجبهم، والان غادي ندير لكم هذا الفيديو لكم بالنسبه للبنات اللي طلبوا لي هذا لو جور ديال هذا الفيديو. وان شاء الله غادي تشوفوا معايا شنو تقديت في هذا لي سولد. صراحه غنوريكم شويه ديال الحويجات ديال البرد وحتى ديال الربيع. هزيت شويه ديال الربيع شويه ديال الصيف. المهم انا فاش كنمشي ندير لي سولد كنهز داكشي اللي عجبني، ماشي على حساب الفصل ولا على حساب البرد ولا الشتا، كنهز داكشي اللي كيعجبني. هنا الصراحه غادي تشوفوا معايا شويه من كامايو، شويه من ديامونتين، واحد المغازه اللي هي رائعه ديال الحوايج التقليدي وحتى العصري كديروا، وشي و اش ام. واقيلا غير حاجه واحده اللي هزيت من اش ام. المهم خليكم معايا، غادي نبداو ان شاء الله بالمشتريات او ديال السولد وديال التخفيضات في فرنسا ان شاء الله. المهم غادي نبدا لكم البنات بالتقليدي، بواحد واحد العبايه ولا واحد القفطان اللي هو روعه، اللي خديته من المغازان ديال ديامانتين. غنوريها لكم، راه عندها لو سيت ديالها. وبالنسبه للبنات اللي في المغرب راه كاينه المغازه ديالها في مرجان، عندهم حويجات يا سلام رائعين وبثمن مناسب، وفي التخفيضات كيديروا تخفيضات مهمه. وصراحه تقديت من عندهم هاد الفراشه ولا عبايه على شكل قفطان بحال القفطان هكا، وبواحد الثوب روعه، واحد الثوب اللي هو مسلم بحال مسلم ولكن ساتان ماشي مسلم عفوا، وكيبري كما كتشوفوا اورطاب. وهي كتجي اوفر سايز، كتجي واسعه، ماشي زعما تقدري تهزيها طاي يونيك. انا ما كاينين فيها لي طاي ولكن زعما تتلبس هي واسعه. غنحاول نديرها لكم في العلاقه باش تشوفوا كي تمشي. الثمن صراحه خديتها بالتخفيضات، جا الثمن رائع. واحد اللون اللي هو غزال سومون، راه كيبان هنا شويه اورانجي ولكن هو راه سومون. والخدمه كما كتبان لكم فيها شويه ديال لي ستراس هكا، وفيها لي بايط مخدومه بالصم، مخدومه باللون هكا مفتوح وبالدوغي. صراحه عبايه اللي واعره، واليدين ديالها تيكونوا 3 كار واسعين، وهي كتلبس طويله. انا بالنسبه ليا جاتني طويله حتى الارض، علما انني انا طويله ماشي قصيره. ولا طاي اللي زيد فيها طاي اونيك كما كتشوفوا، طاي اونيك تتلبس هي لارج. وهاد الثمن ديالها هذه بالسولد بالتخفيضات 500 درهم كما كتشوفوا. نقصوا ليها وقيله واش 30% على ما اظن اللي نقصوا ليها الان حاليا. راه فيها تيصيفطوا المغرب الجزائر كما كتشوفوا. صراحه كنصحكم فريمون بهذا المغازه، ماشي غير هذه الحاجه اللي تقديت منها وهاد العبايه، كنتقدى جليبات من عندهم وحتى لي غوب دي غوب كيديروهم زوينين. والاثواب عندهم تيعجبوني، الثوب اللي فريمون صح والعمل واحد الثوب اللي زوين. غير هذا الثوب هذا فيه واحد الديفو، خصكم تردوا ليه البال، ما تلبسوش معاه شي صاك اللي فيه لي ستراس هكا ولا اللي غادي يجروهم لكم، لحقاش ما كتعرفوا الساتان يقدر يتجر غير واحد الخيط يبقى فيه الديفو كيبان. المهم هذه عجباتني حمقاتني فريمون، خديتها بلي بروموسيون روعه. واللي بغى اللي حدا هذا ماغازان ديامانتين تمشي عندها ضرب دوره وغادي تلقى حويجات يا سلام. واللي ما حداهاش واللي ساكنه في برا هكا في اوروبا راه عندهم لو سيت ديالهم، عندهم حويجات ديال فنين صراحه تقليدي. الاكثريه كيديروا التقليدي. هذا ما يخص بهاد العبايه اللي روعه، وهذا اللون انا كيعجبني حقا. وما كيبان لكمش اللون ديالها فريمون في الكاميرا، كيبان شويه اورانجي، هو راه سومون. فوالا هذه صراحه روعه في التخفيضات، الصراحه ما غالياش وتستاهل الثمن ديالها. فوالا هذا المشترى الاول ديالي اللي شريت من هذا لو سيت ديال ديامانتين. صراحه تقديت غير هذه لحقاش انا تقديت منها ديجا في المغرب فاش مشيت،
وصراحه مغازان اللي كنصحكم به 100%. الان غادي ندوزو الكامايو. كامايو الصراحه لقيت فيه تخفيضات حتى هو زوينين، وداروا فيه 50%، 40%، 70%. هذا داروا فيه 70%. هذا المانطو هذا اللي غزال صراحه. هذا اللون هذا فيه نيود، هذا الغوز، هذا الغوز بودري ولا تيجي زوين في اللبسه، انيق، وهو طويل وفيه جياب كبارين، وفيه واحد الصدفه الوسط كيتلبس صراحه كلاس، كيعطي واحد تقدر تلبسيه في اون باز نوار ولا بلان وديري فوقه هذا، كيجي الصراحه انيق في اللبسه. وكان ب 60 اورو. راه هنا الثمن الاولاني ديالو كان ب 60 اورو، هي 59 و 99، هي 60 اورو. داروا ليه 30، وانا فاش خديته ب 70%. هي راه قل من 30، خديته واحد قيله ما كانش 20 اورو. المهم مانطو لي غزال و فريمون با شير دي تو دي تو دي تو. وشفت سميتو كامايو داروا فيه فريمون تخفيضات اللي هما رائعين، وحتى لا كاليتي ديالو كنت شريته عندي واحد ديجا بحالو، خديته من كيابي بالكري، خديته ب 30 اورو. ولكن هذا كاليتي ديالو احسن من ديال هذاك ديال كيابي، باين ورطب وملبس من الداخل مدوبل كما كتشوفوا. والصراحه كاليتي زوينه. واللي بغات المانطويات راه كاينين بزاف الانواع في كامايو، تمشيو ضربوا دوره، راه كاينين 17 70% مانطويات اللي هما غزالين بحال هذا. فريمون اللي كيعجبها بحال هذا الستيل كيجي كلاس. المهم هذا هو المانطو اللي خديت من كامايو. وغادي نبقاو في كامايو. لقيت دي روب حتى هما فنين. هاد لا روب هادي عجبتني كما كتشوفوا، راه بلو مارين، هي كتبان لكم كحله لكن هي واحد البلو مارين، وفيها هاد الوريدات هكا منبتين بالاحجار بالدوغي وبالبلو مارين بشويه ديال المارون وقيله بحال هكا كيبان لكم. البلو مارين تجي في اللبسه حتى هي زوينه، والثوب ديالها ساتان رطب بزاف بزاف مطلوق. والثمن ديالها حتى هي 70% وقيله. المهم 20 اورو، هذه 20 اورو. راه كانت حاولت نحيد هذاك التيكل الاولاني، كانت حتى هي بشي 50 اورو، وداروا لها 20 اورو. الصراحه زوينه وملتق فيها الوسط ديال هكا، في هذا الحزام، والتحت فيها هاد لي فروفرون لتحت. كتجي ما طويله ما قصيره، بين وبين فوق الركبه. واليدين عندها باش عجبتني، عندها اليدين فيهم لاستيك، تيجيو هكا، تيجيو داك لو ستيل هكا بومبي منفوخين. والثوب ديالها روعه عجبني. الثوب ديالها لا كاليتي ديالو بارد، تلبسوه في الربيع وتلبسوه حتى في الصيف. فريمون في البرد كتجيني شويه بارده هاد لا كاليتي ديال هاد الثوب، كتجي في البرد شويه بارده، ولكن في الربيع والصيف هاد الثوب هذا كيحمقني، كيبرد، كتحسي به فريمون برد وما كتبينش، محقاش مدوبله. عندها نوريكم من التحت مدوبله، ملبساش هنا في هاد لي فروفرون ما ملبساش، ولكن من ابارتير من هاد الخياطه هادي مدوبله، كلها مدوبله ما كتبينش، اللي با ترانسبارنت. و روب ولا تونيك اللي هي فريمون تري تري بيل، مو جيم بيان. وثمن مناسب، كانت كما قلت لكم 50 اورو، رجعت ب 20 اورو. سافوت فريمون لو كو باش تشريوها، ولا اللي كيعجبها هذا الستيل هذا. فريمون انا كيعجبني هذا الستيل، تلبسي معها بتي ليغينز ولا دي كولون اي فوالا، ولا بنطلون ولا اللي بغيتو. فوالا هذا تونيكا الثاني الاولى. عندي حتى واحد الكحله حتى هي من كامايو اللي حمقاتني، سي ان كود كور، هذه عجبتني ان كود كور فريمون. سي ان تروك دو بازيك سامبل ولكن كي فا فيك تو الموند، كتجي مع كلشي كما كتشوفوا. اون بتيت روب هكا هذه بالكحل، وفيها الحزام في الوسط، وفيها الجياب طوالين فريمون كبار الجياب، وهنا فيها سلسله تتحل فريمون حتى لتحت، وفيها الجياب سي دي فوس ماشي دي فري، الجياب من هكا من الصدر. ولا كاليتي ديالها ديال الثوب روعه فريمون، تهزيه دير بحال هكا تيولي صغير فريمون، واحد الثوب اللي هو ليجي ورطب. هاد فريمون هاد الثوب هادو ديال الربيع وديال الصيف لحقاش مبردين، ولا كاليتي ديال الثوب ديالهم واعره. حتى هي الثمن ديالها راه هانتوما كما كتشوفوا 18 اورو. كانت باش حاولت نحيد حتى هي التيكي باش تشوفوا الثمن. هي في الاول راه كانت بشي
36 اورو باش كانت 36 اورو و 18 مزيانه. المهم هذه بتيت غوب هي عجباتني فريمون، لحقاش كتجي في اللبسه واعره ورطبه وبارده، والثوب ديالها زوين ثقيل، واخا بارد مي ثقيل ان ميم طون. هذه حتى هي كنصحكم فريمون بهاد لي غوب هادو ديال كامايو، الكاليتي ديالهم زوينه روعه. كان الحويجات الصراحه اللي كنتقدم مع كامايو كيعجبوني، الكاليتي ديالهم كتبقى. وهاد لو بتي اولا هاد لا بلوز لا عجباتني حتى هي فريمون. هذه خلاص ديال الربيع وديال الصيف. وهذا اللون صراحه ما عمرو كان عندي في لا غاردوروب ديالي، ولكن فاش شفتو عجبني الثوب ديالو، قلت علاش لا بوركوا با. واللي عجبني اكثر فيه هاد لي مانش هكا كيفاش دايرين، كيجيو محلولين هنا وتيجي طومبي هكا على لي بغا. هاد لو فرفرون هذا كيجي طومبي وكتجي اللبسه ديالو زوينه صراحه. والثوب ما نقول لكمش عليه، هي البنات كي داير فريمون الثوب اللي هو مبرد، تحسي براسك فريمون ما لابسه والو. فاش هاد الثوب هذا فريمون بارد ديال الصيف وهكا، حتى في الربيع ديري فوق بتي جيلي فريمون، ولا ان فيست زوين. الديتاي ديالو بحال هكا تيجي واحد هكا تيجي على النص بحال بورتفوي، بحال لي غوب بورتفوي، مي هذا تي شورت ولا اون بلوز كوا. والتحت فيه لاستيك كيجمعو هكا باش كيجي ان بو بومبي، تقدري ديري معاه بانطالون ولا ان جوب، فريمون ان جوب تكون واسعه. فريمون هذا عجبني، سان كود كور حتى هذا عجبني. وهذا خديته حتى هو بشي 15 اورو وقيله، التيكي ديالو مشى ليا هذا شي 15 اورو وقيله من كامايو، كان بشي 25 اورو. فريمون هذا توب عجبني فريمون. هذا اللون ديالو كيما كتشوفوا راه اللون ديالو فيه دي بتيت فلور هكا ديال الربيع، ديال كيعطيوك لا جوا، تيفكروك في الربيع وفي الصيف فريمون. الثوب هادشي باش كيعجبني كامايو، الاثواب ديالو كيحمقوني. المهم هذا حتى هما اللي كيعجبوا هذا الستيل راه كاينين في كامايو. فوالا ندوزو للاخير، المشترى ديالي الاخير اللي تقديت من كامايو هو هاد التريكو ولا هذا سميتو على هذا الشكل. هادو الصراحه ما كنتقداهمش بزاف، ولكن قلت علاش لا بوركوا با. هكا في البرد حتى في الربيع تلبسيه تيجيو زوينين حتى هادو فريمون رخاصين. هادو راه 5 اورو باش خديتهم. كاينين في الالوان كانوا ب 13 اورو، ولكن في الاول كانوا بكثر ب 25 اورو على ما اظن، لحقاش كيبان لي التيكي مبغاش يتقلع ودار لهم 13 اورو. في الاخر خديته ب 5 اورو هذا في كامايو. هذا تلبسيه هكا مع بنطلون ولا ان جيب ولا اللي بغيتي، فريمون لا في الدار في البيت هكا كوم بيجاما سخون ورطب. والثوب ديالو حتى هو زوين غير نادير، مكتوب هكا فيه بينك، واللون بيج كيفا فيكتو. الان غادي نوريكم شنو شريت من اش ام. صراحه ما بقاش عندنا في هذه المدينه مالوغوزمون، مشيت واحد مدينه اخرى لبول اللي قريبه لينا، وبغيت نشوف شويه لي سولد، ولكن صراحه ما لقيتش غران شوز، وقيلاش مشيت متاخره ولا ما نعرف. المهم لقيت واحد لا بتيت روب كعجباتني سامبا بهاد لا كولور هادي كاكي اللي كتحمقني. هاد لا كولور فريمون زوينه ودايره بحال ان بو ليوبار ولكن بالكاكي ولو نوار. فريمون واحد لا كولور لي زوينه. والثوب ديالها حتى هي ساتين ولا فوق، وهي كتجي طويله فريمون اون روب لونغ. وفي الحزام المارك لا طاي مع واحد لاستيك هكا مي با ترو سيري، واحد لاستيك. وهنا عندها كما كتشوفوا مقبوطه من هنا ودايره واحد لبتي ان بو دغابي بحال هكا دايره. المهم كتعطي واحد لا فورم في اللبسه كتجي واعره. ولقيتها بثمن فريمون لا شيء 15 اورو، 15 اورو كانت ب 60 اورو ورجعوها ب 15 اورو. فريمون روب تري تري جولي جيم بيان، مو سي مون ستيل. لحقاش هاد لي روب هكا طوالين كي فريمون كيسهلوا عليك اللبسه فاش تكوني ما فيك ما يبقى يفكرش يلبس. هاد اون بتيت روب كوم سا مع دي كولون اوباك اي فوالا انت لابسه، وهي ما كتوصلش فريمون حتى الارض، كتبقى شويه تحت الركبه، ومع لي كولون كتجي روعه وكتجي زوينه. وفي الصيف ولا في الربيع تقدري تلبسيها مع دي صندال وتجمعي لها لي مان شويه، كتجي في اللبسه زوينه صراحه. هذه ديال اش ام كما كيبان لكم. ودي روب ديال اش ام حتى هما صراحه لا كاليتي ديالهم زوينه. وحتى هذا اللون كما كيبان لكم راه كاكي، اللون زوين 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 زوين، ولا كاليتي ديالها تري تري ليجير وبارده حتى هي ديال الربيع وديال الصيف وديال البرد. تلبسها مع الكولا ابخي الربيع تقدري تلبسها غير مع دي صندال، هي محتشمه زعما طويله ماشي قصيره وماشي واصله فريمون حتى الارض. المهم ان روب لونغ ماكسي زوينه فريمون، هذه عجبتني.
الان غادي ندوزو لشي ان لو ماغازان بريفيري ديالي اللي ما يمكنش او ماشي ماغازان مي ان سيت اللي كنكوماندي باغ انترنيت. واحد لو سيت اللي فريمون ما كاينش شي وحده واقيلا ما عارفاش هاد لو سيت، كنحماقوا عليه كاملين واقيلا جو بونس. ايوا هاد المره صراحه كندير دي غروس كوموند، مي هاد المره جي في بتيت كوموند جوست كانوا خاصني ندير كلكو تروك ماشي بوكو دو زعما سميتو. قلت نتسنى حتى تدخل لا نوفيل كوليكسيون ديال الربيع ونكوماندي غروس كوموند، ومن طبيعه الحال غادي نقتسمها معكم. بالنسبه للبنات اللي كيطلبوا ليا هاد لو جور ديال لي فيديو، انا لبيت لكم الطلب ديالكم. وكاين شي بنات كيقولوا لي بغاو لوك بوك، اسمحوا لي ماشي ما غاديش يكون لوك بوك في القريب، ولكن غادي نوعدكم به غادي يكون ان شاء الله في القناه ديالي، ولكن ماشي حاليا. مي غنقتسم معكم المشتريات ديالي والاذواق ديالي اللي كيعجبكم في اللباس ديالي. ابري اللوك بوك غادي يجي، مي ما نسيتش نقول لكم انت غتبقى مفاجاه ان شاء الله. الوغ شي ان كتصيفط بطبيعه الحال سي نسيت لي في انترنيت راه كلشي عارفو، و كتصيفط لك الحوايج بيان اونبالي في لي بوش ديالهم فريمون بزيبي هكا غير نادير. شي ان فريمون كيصيفطوا لك لا كوموند ديالك بيان زعما فريمون كتكون ما كيجيوش مكرفسين ولا محلولين ولا نو، كيجيو فريمون بيس بار بيس كيكونوا هكا. كومانديت واحد لو بتي او بازيك كي فا فيك تو، وكيصيفطوا حتى فريمون تيديروا فواحد لو تريك لا جو سي با بوركوا مي واخيلا باش ما تخسرش الطويا. واحد لو بتي او تري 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 سامبا جيم بيان اللي كيجي مع كلشي. وهاد لو جور دو تيشيرت لا ولا هاد لو او اللي خص يكون عندنا هكا فاش كتكوني بريسي ولا ما المهم كتلقاي ما تلبسي فيت في و سي جولي. مو جيم بيان هكا ليوبار من الفوق ساتيني كيبين كلشي ترانسبارون، ولكن من هنا القطن مقطن وثقيل ومبرد. فوالا كيتيجي فريمون بتي او سامبا جيم بيان، و لا كاليتي ديالو زوينه. الثوب ديالو مطلوق ماشي داك الثوب اللي كيفي دو بروي، ما كيديرش هذاك خش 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 الثوب اللي هو مقطن زوين. وهنا كيبين، ولكن ماشي الا درتو معاه بتي شي حاجه هكا دي باردور ولا شي حاجه كحله من التحت راه ما كيبين والو. و فوالا بور ليتي ولا بور هكا لو برانطون للربيع تري جولي. مو جيم بيان الصراحه هاد لي او هادو تيكونوا عندي توجور، والثمن با شير وقيلا واش 9 اورو ولا بحال هكا. فريمون هذا هو الثمن ديال شي ان ديال لي او ديالو 10 اورو 11 اورو 12 اورو ما كيفوتوهاش في لي او ديالهم. فوالا كي تيجي ماشي طويل ماشي قصير، ولا طاي هذا 0 اكس ال هي قول بحال ال فريمون واحد لا طاي ماشي جاني شويه واسع، ولكن جيم بيان فاش يكون واسع تيكون هكا لوز ما كتحسيش بشي حاجه ما كيعجبنيش شي حاجه مزيره عليا. فوالا هذا هو المشترى الاول اللي شريت من شي ان. و هنا لي بانطالون نوار قلت نجرب الصراحه لي بانطالون ديالهم، كنتقدم منهم لي غوب لي تونيك لي جيلي، مي لي بانطالون كنتقدمهمش بزاف، ولكن قلت هاد المره نجرب هاد لي بانطالون ديالهم. شفت هذا عجبني الصراحه هاد البانطالون، غتشوفوا الستيل ديالو كي تيجي. فوالا هاد الستيل هذا كاروت بانطالون كاروت اللي تيجي مزير شويه من التحت وتيطلع هو واسع، وهنا في الفوق عنده هاد الفريفرات او هاد لي فروفرون هادو كيجيو في اللبسه هكا تيبانو هكا هو تاي اوت كيطلع شويه على الكرش، وفي اللبسه ديالو انيق بزاف بزاف، وفيه الجياب كبارين فريمون كبارين، ومن التحت كيجي بحال هكا ان بو سيري من التحت. هذاك المهم بنطلون كاروت راه لا فورم ديال الكاروت باينه، كيجي هكا مضيق شويه من التحت وكيجي واسع واسع، تيجي هنا مرخي فريمون كتكوني اليز فيه. والثوب ديالو واحد الثوب اللي هو فريمون سامبا، واحد الثوب اللي الاستيك مش الاستيك بزاف وداير بحال ثقيل، واحد الثوب اللي مبرد الصراحه ماشي سخون بزاف، ماشي ديال ما غيهزلكش يشد لك البروديه، ولكن ديال الربيع كما كتشوفوا راه كيبين شويه ماشي كيبين مي بون ليجي ديال الربيع كون وديال الصيف. هاد لو بانطالون حتى هو خديتو كان دار بروموسيون، ولكن فريمون كنصحكم بهاد لي جور دو بانطالون شي ان. فوالا لي بانطالون ديال شي ان صراحه غيان ادير جي بري جو كروا من عندهم كاع من هاد لو سيت ديالهم. لي بانطالون غيكون واحد 4 ولا 5 بانطالون، مي فريمون ما عمرني ولا جاني شي بانطالون وما عجبنيش فريمون. لي بانطالون ديالهم كاليتي زوينه، كنت كنخاف من لا طاي، ولكن صراحه كنهز لا بلو زعما الا كنت كندير مثلا ال ولا اكس ان جينيرال ال كندير ولا اكس ال كنهز ال ان بوتي وكيجيني هو هذاك لحقاش هما كيديروا ان بو دي غران طاي كمان مو جو تروف في لي بانطالون كوم سا. فوالا وسا ديبا في لابار ديال فهكا فاش كتبغيو تكومانديو راه كلشي كاين بالعبار، كتعبري راسك وكتشوفي كل طاي فيها العبار ديالها،
وكتحاولي تعبري مزيان باش كيجيوك لي طاي فريمون نيكل. لحقاش ما تديوش على ال ولا ام، ولا دي فوا كنهز اس وانا كندير ال ولا كندير اكس ال وكنهز اس عندهم. هادشي اللي خصو تعرفوه في شي هو خصكم تعبروا بالمترو هكا لو بواتري ديالكم، لو فانتر، لا طاي، لي هانش، المهم تعبروا كلشي وكتشوفوا شنو مكتوب في اش من طاي بغيتو تختاروا، كتشوفوا العبار ديالكم واش هو هذاك. هادشي علاش ما تديوش في لي طاي بالنسبه للشيئين. هذا هو البنطلون او السروال الاول. واحد السروال فريمون غادي يعجبكم، روعه، عجبني انا بعدا حمقني السروال اللي تا هو بروموسيون. لا هذا ما كانش بروموسيون، جو كرو 19 اورو باش خديت هذا وقيله المصمم. واحد البنطلون اللي فريمون زوين كلاس حتى هو. هانتوما عنده الجيب هكا مع دي بيرل بلانش والجيب طوالين. تيعجبوني دي الجيب يكونوا دي طوالين، بعدا تقدري ديري فيهم التليفون ولا نحب هذا. و لي بيرل ديالهم دايرين مزيان، غنوريكم كيفاش دايرين من التحت، منبتين مزيان ما كيطيحوش كما كتشوفوا، راه فريمون باين من التحت. وهنا لي بيرل حتى هما كاليتي زوينه، ماشي زعما شي دي بيرل لي مي بون باش يتصبنوا ما نعرفوش يبقاو كم. انا بحال هاد لو جور بانطالون ما كنصبنوش في لا ماشين، كنديرو على مان سي ميو، حقاش لا ماشين كما كتعرفوا كتسخن، تقدر تبهت لكم بحال هاد لي بيرل وداكشي. هادو ما تيكونوش اصلا مسخين بزاف، كتصبنوهم على مان احسن. المهم هذا داير جوغينغ، ماشي جوغينغ ليغينز عفوا، بنطلون ولكن داير تا هو بحال الكاروت من التحت ان بو سي، وغادي هو تيوسع. وفي الجيب عنده هاد لي بيرل زوينين عجبوني، وفي لاطاي كيجي طاي اوت، كيطلع لك حتى النص ديال الكرش، وكيعطي واحد الشارم اللبسه فاش كتلبسيها كريم يمشي تبلوز هكا ودخليها فيه، كتجي رائعه الصراحه هاد اللبسه. جربتها مع واحد لابلوز عندي بلو روج، جربتها مع واحده اخرى عندي ليوبار، وحتى مع هاد التيشيرت هذا دخلت فيه من القدام هكا، من القدام كتدخلي فيه التيشيرت باش كيبان هاد لي بيرل وكيعطيك واحد لا فورم زوينه الصراحه. هذا فريمون روعه، راه مازال في لو سيت البنات اللي بغاتو دخل في لو سيت شيئين وغادي تلقاه، تنصحكم فريمون به. غير واحد الحاجه اللي جي روماركي فيه هو كما كيبان لكم شويه ماشي الثوب ديالو غليظ ديال البرد. هادو اللي وريت لكم الان انا ما خديتهمش صراحه للبرد، خديتهم غير الربيع والصيف. فوالا الثوب ديالو ماشي شي كاليتي فريمون غليظه، مي بور لو بري سافا. مي لو ديزاين عجبني الصراحه، كما كتشوفوا كيجي فريمون روعه. هذا لو بانطالون اللي خديت من شيئين. بقى ليا واحد لو جيلي اولا واحد لا بتيت فيست اللي خديتها هي من شيئين، كانت الصراحه عندي بحالها خديتها ديجا ولاتني كبيره، الوغ جي روبري نوتر طاي. فوالا واحد لا بتيت فيست هكا كتلبسيها مع شي حاجه كحله ولا اللي بغيتي، ما كتجيش طويله بزاف وما كتجيش قصيره. المهم الثوب ديالها حتى هو كيما اللون ديالها في الكري و لو نوار. نحاول نقرب لكم الخدمه ديالها، الصراحه مخدومه مزيان فريمون مزيان، وما كاين حتى ديفو فيها. هاد لا فيست صراحه عجبتني، وما كنت خديتها حتى هي غاليه، وقيله شي 20 اورو ولا 19 اورو بحال هكا. ولكن فاش غتدخلوا تفاصون في لوسيت غتشوفوا الاثمنه. هادو هما الاثمنه ديال شيئين، 19 اورو 20 اورو 25 اورو 30 اورو، المهم بحال هكا. ولكن لا كاليتي سا ديبان، انت وزهرك تقدري طيحي في شي بياسه ما فيها ما يتشاف، وتقدري طيحي في شي بياسه لي فريمون دو كاليتي وكتقولي هاد لو بري فريمون تستاهل كثر. وبحال هاد لا فيست هادي الصراحه عجباتني، وماشي ثقيله ماشي ديال الربيع الصراحه، وديال البرد الا بقيتي تلبسيها مع واحد لي شارط لحقاش ما كتسدش، هي ما فيها لا صيف لا والو، كتلبس محلوله بحال هكا، وكتجي طويله ماشي بزاف طويله مي المهم مستوره، واليدين ديالها ماشي طوالين بزاف، كتجي فريمون. غادي نحاول نلبس لكم واحد اليد، كتجي ماشي طويله بزاف كما كتشوفوا حدا هنا. فوالا كتجي كاع هكا. المهم واحد لا فيست اللي هي خفيفه وما كتحسيش براسك ثقيله. انا ما كيعجبنيش هذوك لي فيست ثقالين بزاف كيقنطوني. ملي كتبغي بحال هاد لي فيست هادو خفافين دروها في شيئين، وغادي تشوف في لو سيت ديالهم كاين دي بتيت فيست زوينين، ولكن تشوف لا كاليتي وتشوف لي زافي ديال لي جا، راه فريمون ساعد باش تشوازي لارتيكل ديالك، تشوفي كاع لي زافي ديال الناس شنو كيقولوا، وحتى دي فوا كيديروا لي فوطو ديال لي هكا لي بيس لي شراو. وانا شخصيا كيعجبني ندير هاد القضيه،
كندخل كنشوف الناس شنو قالوا، شنو كاين شي واحد اللي كيلبس لا بيس وكيصورها، وفاش كتشوفي انت كتعرفي فريمون نتوما واش بحال هذاك اللي في العقل ديالك اللي ايماجينيتي هذاك لا بيس ولا لا. فوالا، وهذا لو سيت هذا كنصحكم فريمون به، ولكن كما قلت لكم دائما لا طاي ما تديوش عليه. الا كنتو مثلا تديروا ال ماشي غتهزوا ال. شوفوا في سميتو فين كيديروا هذاك، فاش كتكليكي على لا طاي ديالك كتعطيك العبارات، هذوك العبارات غتعبري على البواترين ديالك، لا طاي، المهم هادشي كامل باش تعرفي لي بغا وكلشي، باش تعرفي اش من طاي غادي تشوازي. وكل ارتيكل ولا طاي ديالو سا ديبا، ماشي زعما الا اختاريتي هاد الارتيكل ال غتهزي الاخر ال. مثلا هذا راه ناخذ 2 اكس ال، الاخر نهز ام، وحده نهز ال، تو ماشي بحال دائما يفو شوازير لا طاي ديالكم على حسب الارتيكل اللي غادي تختاروا. وصراحه كيهزو 2 سيمين، هذا الشيء بالنسبه للشيئين كيهزو 2 سيمين، 2 سيمانات باش كتجيك لا كوموند ديالك للدار ديالك. ولي فري ديال لي فري هكا ديال الباش اللي كتخلصوا عليهم ديال الطريق باش يوصلكم، الا خديتو اكثر من 35 على ما اظن ما تكونش عندكم، تيكون عندكم غراتوي، ما كتخلصي والو كيجيوك حتى للدار. وبالنسبه خلاص الكامايو اش ام راه هما في هذه المدينه، ما خديتهم من المغازا، ما خديتهمش في لي سيت. ابخي راه كاين كلشي في لي سيت، الا ما بغيتوش تمشيو للمغازا كاين لي سيت، كاين كلشي الحمد لله، دروك كلشي كاين. فوالا هادشي اللي خديت في هاد لي سولد هادو في هاد مؤخرا. اقتسمتهم معكم، ربي الطلب ديال بزاف البنات اللي كيطلبوا لي هاد لي جور ديال هاد لي فيديو، وكنتمنى يعجبكم المشتريات وتكونوا استفدتوا وعطيتكم نظره ولا على حسب على الشكل ديال اللباس ديالي. وغادي نقول لكم البنات اللي بغاو لوك بوك ما غاديش ننساكم، غندير لكم لوك بوك ان شاء الله، ولكن ما غاديش نقول لكم كان غادي يكون مفاجاه ان شاء الله. ومن هنا قدام ان شاء الله الا كاينه شي حاجه جديده غادي نديرها معكم بما يخص اللباس، وغادي يكونوا مفاجات اخرين ان شاء الله في القناه. ما غاديش يكون كما قلت لكم، ما غاديش تبقى غير في الطبخ، غتكون متنوعه وتكون بزاف الحويجات اللي غيعجبوكم ان شاء الله في القريب العاجل. وكنبغيكم بزاف وكنقول لكم شكرا على التعاليق ديالكم ولي كومونتير ولي لايك من طبيعه الحال الفيديو باش نعرف بلا كيعجبكم هاد لي فيديوهات. ونلقاكم في فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.